شباب بلشنا شغل الساعة 7 الصبح، وحياة اختي انا شخصيا ما بعرف ايش صار قبل، انا هون فقط، انا بهاللحظة هي فقط يعني. لك ليك يا الله ليه؟ لك انا القاهرني انه حتى بالشغل كل الشغل علي. لك اخ، شوفوا لي هالحركة، تعلموا تعلموا ببلاش، كورسات ومدري شو هالحركات، انا بعلمكم ببلاش اخواتي. دائما دائما في حركات، دائما في فن بالموضوع بين يعني. شوف لي هاللفة اللئيمة، شوف لي شوف لي يا ويلي على الفن، يا ويلي يا ويلي يا ويلي. اللزيقة مستغربة شو ما يصير. ولك انا تقويمي سكين ولا هي استراحة بندورة اسمها. ديروا بالكم حدا يفكر اني تعبان او موسخ، مو مبين علي ما هيك؟ في كامل لياقتي انا، في كامل اللياقة. ما فيني الضوء، اكل تريريح، شو عندك حطي لي؟ لك يا امي طب انا مو كل نهار ما اكل بندوره، مو كل نهار ما اكل بندوره، يعني ما كان في شيء اكله بالمشغل غير بندوره. اللي بعدوا لي بعدوا لي يرحمه الله. ما حدا يسألني عن باقي اليوم، هاي اليوم كله حيجي. إذا ما طفيت الفيديو بكون غفيت. آخ، ما فيني شيء إلا البيجاني. هلا صدقتها لستي بديني، هلا صدقتها.